اولا الشكر ماشي غير لزهور غربي. زهور غربي تقف وراءها كل هذا الترسانه تاع الصحفيين، شفنا غير عينه منهم، الترسانه تاع التقنيين، المقدمين تاع الاخبار. شوفوا، كون ما تكونش كاينه la complicité والتعاون في الخدمة وكون ما نكونوش فريق وعائلة واحدة، ما حيكونش هذا التثمين وما حتكونش هذه الصوره. وما نفكروش بصوت عالي ما. صح. فعلا، انا دائما حتى دركا برك anecdote. فكرة ديالك كذلك حتى نقولوا. قال لك، قالوا لي الزملاء درك يا ريت كون درتيها. منا ومنا حتى نشوفوا. صح، recto verso. قلت لهم انا افكر بصوت عالي، وعلاش ما اقترحتوليش؟ يعني انا لا، كيفاش يقولوا، لا استحوذ على الافكار ولا استحوذ على الجهود، au contraire، على العكس، اثمن جهود كل الفريق التقني والصحفي والاداري وكل الناس، حتى الشعب، حتى الجمهور اللي يبعثوا لنا كلمات يطيبوا خاطرنا ويشدوا الازر ديالنا، العوائل ديالنا. كل العائلات ديالنا اللي تقف في الكواليس وتشجعنا، نقول لهم كامل يعطيهم الصحة، والتثمين هذا راهو ليكم كامل، نتقسموه كامل كما رانا.